كيما بديت. Donc هنايا حبيت ن partager معكم un bon plan. راني في سطيف Parc Mall, c'est ça. Hello tout le monde, après avoir passé quelques jours donc à Sétif, ديتكم معايا في جولة. يعني اللي تابعوني على الانستغرام كنت نحط les stories يعني كل يوم. حبيت نديكم معايا في جولة في ال Parc Mall تاع سطيف. يعني هذا مول عجبني بزاف، وهنا نحط لكم لقطات وبعض المحلات، يعني des magasins intéressants. ديت معكم بهذا اول magasin تاع l'artisanat، يخدموا tout ce qui est يعني اواني، la vaisselle en céramique. Après, moi, je suis pas une spécialiste du domaine. Je vous donne le nom du magasin, c'est فن الزخرف، جاي في سطيف، والصناعة تاع الأواني تاعو في سطيف، يعني ويديروا la livraison، يلحقوا الأواني على كل ولايات الوطن في الجزائر. يعني راح نخليكم جميع les coordonnées، يعني العنوان ورقم الهاتف. اللي راهي intéressée ولا اللي راهو intéressé يتصل بهم. وقالت لي اللي كانت هناك تبيع انه يلحقوا لجميع الولايات. انا على بالي باللي عندهم quelques magasins، محلات، مثلا في البوليده فيه محل spécial لهذه الاواني تاع الزخرف. Après, la matière, je ne sais pas si c'est de la céramique ou pas, c'est peut-être une gamme en dessous. صراحة ما ندخلش في هذا الموضوع لأنه ما نعرفش، tout simplement ماهوش الميدان تاعي، ولكن يعني هذا من يعني الصناعة تاعنا في الجزائر، made in Algeria, exactement في سطيف. يعني كثير كثير عجبوني هذا الاواني تاعهم traditionnelles, très jolies. عندكم يعني الأسعار، كل الأسعار تتراوح من 500 دينار، يعني 50,000، 500 دينار، إلى آخره، على حسب واش تدي. L'avantage c'est que يبيعوا لك بالبياسة، يعني بالطبسي ولا بالكاس ولا كيما تحبي. ها هو عندهم كاتالوج هنايا، فن الزخرف في سطيف، يعني عندك كامل les modèles، تشوفيهم تخيري الموديل تاعك، que ce soit تسكني في سطيف ولا في مدينة اخرى ما كاش مشكل. ها هو كنوز الجزائر. مفتوحين حتى الوقتاش؟ Art céramique سيتيف، يعني توصيل الى جميع المدن. حطيت لكم، ديروا capture d'écran، numéro التليفون تاعهم، وعندهم ثاني فيسبوك تاعهم. نكملوا الجولة تاعنا هنا في ال Parc Mall تاع سطيف. عندكم هذا المحل Monoprix le chocolatier، درت عنده جوله. عنده جميع انواع الشوكولا، toutes les marques existent, les marques يعني تاع l'étranger ولا تاع made in بلادنا. عامل هنا des coffrets، تراوح السعر تاعهم على حساب واش فيهم الداخل، مع aussi des fruits à coque، يعني المكسرات ثاني والحلوى، فيه يعني ال Caprice ثاني تاع بلادنا، فيها يعني حلويات متنوعة اللي مخدومة هنا في الجزائر ولا في البلدان الأخرى. Vraiment انا هذا المحل حبيته بزاف، وحبيت كثير الانسان، يعني مول المحل، يعني le propriétaire du magasin، انسان جد ظريف، ويعني استقبلنا احسن استقبال ما شاء الله عليه. الاولاد انبسطوا في هذا المحل، وعارفين يحبوا الحلاوي والسكاكر، وكان كثير ظريف واحسن الاستقبال، يعني هدانا قارورات ماء ما شاء الله عليه. يعني هي على كل حال ناس سطيف كلهم ما شاء الله عليهم، يعني كانت une agréable surprise هذه المدينة صراحة لينا، ما ندمناش اللي رحنا لها. شوفوا المحل كيفاش يعني نقي وشباب. هنايا جولة في المول، كنت نتمشى فيلميت لكم. Il y a aussi des gâteaux traditionnels constantinois، يعني معروفين، وثاني الحلويات التقليدية تاع الجزائر، بقلاوة، حاطين الجوزية، حاطين التشارك، حاطين البراج تاعهم الصغار، حاطين الغريبية. ها هي هنايا يعني ما شاء الله متنوعين. هنايا petit magasin dans le mall. هاي الجوزية يحسبوها 4500 دينار للكيلو. Sinon عندكم محلات الالبسة التقليدية تاعنا، القفاطن، يعني من كل شيء. Vraiment, il est très grand, il est énorme, ce mall. فيه plein de niveaux, je crois 4 ou 5 niveaux. فيه la décoration d'intérieur يعني pour les maisons et aussi une belle surprise à la fin, en dernier étage. Au dernier étage, vous avez des jeux pour les enfants, comme Terry Park à Alger, comme une sorte de fête foraine, mais à l'intérieur. تشروا. دوك نوريكم كلش. هنا حبيت نوري لكم هذا المحل تاع مسك naturel ويبيعوا aussi les parfums origine دبي. نخليكم، يعني هنا كانت تشرح لي البائعه، نخليكم معاها. كيما بديت، donc هنايا حبيت ن partager معكم un bon plan. راني في سطيف Parc Mall, c'est ça? وانتم الاسم تاعكم تاع المحل كيفاش؟ لكمو، عالم العود لكمو. انا جاي لكمو. مع الدخلة تاع المال. D'accord، تاع لكمو عالم العود. عالم العود. عندهم المسك هنايا naturel، من القرعة الصغيرة حتى الكبيره. مليح. عاودي لي les vertus تاع المسك. انا دايرين offre تاع les parfums d'abord. دايرين offre deux achetés, un offert. Deux achetés, un offert. Oui. تاع les parfums هادو، les parfums ماشي المسك. Original تاع دبي، voilà. تاع دبي، voilà. Sinon هضري لي على المسك، وشنو هما الخصوصيات تاعو؟ الخصوصيات تاعو يعالج ليكزيما كي يكون naturel. L'eczéma, oui, c'est très bien pour l'eczéma. تكوني زعما واثقة بلي شريتيه، يعالج ليكزيما، يعالج الحروق، وفيه l'odeur تاني كي تقدري ديريه في les zones intimes au lieu باش ديري les déos intimes. Les déos, voilà. Donc il faut vraiment، هنا c'est une bonne adresse. حر، يعني les aisselles مثلا، اللي عندها مشكل تاع حاشاكم العرق يريح، ولا و même اللي عندها باش يقولوا la peau ناشفه، l'eczéma surtout، تقدر تعالج به، ت remplacer ولا déodorant. السعر تاعو قرعه 1500. 2500. 2500. 3500. 3500. 12000 هذه تاع. 12000، 1 مليون 200، 100 ml. هذه القرعة يعني حاجة 100% naturel، خير ما تحطوه déodorant. Voilà، هذا un petit aperçu على عندهم. هاي تعطيني la carte visite هنايا، voilà، في سطيف. Voilà la carte visite تاعهم، راني نخليها لكم في اخر الفيديو avec le numéro de téléphone في la barre de description، في صندوق الوصف نحط لكم كلش. عندهم magasin، وين جاي ال magasin تاعكم؟ هنايا في ال Parc Mall؟ Rez-de-chaussée. Rez-de-chaussée, rez-de-chaussée، الدخلة الكبيره. Sinon دايرين هنايا un stand في الوسط. هاو المسك هنايا، الله الله. هنايا رانا في ال rez-de-chaussée، دايرين petit stand. Sinon عندهم ال magasin تاعهم تاني. Voilà لكمو. نواصل معاكم الجولة وحبيت نوريكم محل، هذا المحل تاع ال nougat اللي يسموه نوغاتيلا، يعني البائع اللي يبيع فيه ال nougat jeune de 19 ans، يعني ما شاء الله عليه، حباب واستقبلنا يعني بكل سرور، وكان يعني professionnel، يعطيه الصحة. ذوق لنا ال nougat ويعني vraiment vraiment رجعنا له مرتين tellement il était professionnel. يعطيه الصحة من هذا المنبر، يعني الله يكثر من مثاله. مازال عندنا les jeunes واقفين في هذا البلد ويحبوا خدمتهم. نشكرو، اذا جاز منا وشاف الفيديو ندير له dédicace spéciale. اكتب لي برك في ال commentaire اسمك، يعني الاسم، حبيت نقول اسمك وما عرفتوش، يعني نسيتو ولا ما قلتهوليش، تظن انه ما سالتكش على الاسم، ولكن نشكرك جزيلا على حسن الاستقبال. هذه c'était la petite parenthèse, mais sinon من غير يعني البائع اللي كان رائع و professionnel، حبيت نهضر لكم على هذا ال nougat جد لذيذه. يعني ذقت عندهم الجوزية هذه اللي راكم تشوفوا فيها، تتباع بالكيلو. ها وهنايا كان يقصلنا، ما شاء الله عليه، ربي يحميه ويحفظه، يعني قطع لنا هنا في الجوزيه. يعني تشروا على حساب ال budget تاعكم، على حساب يعني كل واحد على حساب ظروفه، ويعطيكم الذوق. N'hésitez pas تجوزوا عندهم، c'est نوغاتيلا. هنايا نكملوا يعني الدورة تاعنا في ال Parc Mall، نخليكم تشوفوه شويه. باش تكون عندكم une idée. اذا جزتوا في مدينة سطيف، n'hésitez pas تروحوا لهذا ال Parc Mall. حنا كان juste en face وين كنا يعني مستقرين، وفيه l'avantage c'est que فيه العاب للاطفال في ال dernier étage. قعدوا معايا حتى اخر فيديو نوري لكم هذه الالعاب. Et le petit avantage, c'est que عندكم une supérette, enfin un supermarché, c'est pas une supérette, c'est un supermarché qui هنايا عندنا طوموبيل décorée مع des fruits و légumes كيما راكم تشوفوا. Donc هذا le mall فيه vraiment كلش، من الملابس، من الاواني، من ال décoration، من الاكل، من ال dessert، وتزيدوا كملوها حتى بالقضيان اذا حبيتوا. يعني تعملوا كل شيء فيه، ما شاء الله، كبير ومتسع و bien entretenu، voilà، sécurisé aussi. L'avantage، هنايا راني داخل supermarché باش تكون في عندكم، حاطين هاد la voiture décorative، en plus معمرينها بالفواكه كما راكم تشوفوا. حبيت نوريها لكم، عجبتني. Sinon انا j'ai pas tout filmé، mais كاين كلشي. ونكمل هنا معاكم، حبيت نوري لكم هذا المحل تاع les accessoires، فيه الفضه، فيه l'acier inoxydable، que ce soit argenté ou doré. يعني مول المحل ما شاء الله عليه ثاني، يعني استقبلنا احسن الاستقبال. وكاين بزاف محلات في المول تاع les accessoires يبيعوا يعني l'acier inoxydable ويبيعوا الفضه. هذا la particularité c'est كان داير 50% على l'acier inoxydable و 30% ناقصه، يعني داير les soldes على الفضه. كانت اسعار يعني رخيصة على المحلات الاخرى، على هذيك partagيت لكم هذا le bon plan. شوفوا هذو، قال لي راهم à la mode en ce moment. Voilà، يبيع فيهم، الاسعار تتغير. عندكم يعني مثلا 300، 3000، 300 الف ناقص 50% في l'acier inoxydable. عندكم كل شيء، يعني الناقش، سناسل، les bracelets et cetera. والفضة مثلا عندكم حاجة تاع 300، 300 كيما مناقش ولا، ينقص لكم 30%. يسموه يعني حطيت لكم اسم المحل في ال début تاع كي حطيت وريت لكم المحل. وهنايا نكمل معاكم في اخر هذا الفيديو جولة في الاخر طابق، ال dernier étage. عندكم un espace de jeux للاطفال، يعني فيها العاب للكبار وللصغار. Je trouve ça un petit plus dans le mall، ça vous évite de sortir، surtout كي تكون سخانه. هنا حطيت لكم شوية لقطات على كل الالعاب الموجوده، وكونوا في العلم انه على برا المول، juste à côté، كاين ثاني un parc d'attractions en plein air، يعني مفتوح في الليل، يعني في السهرة مفتوح ثاني، إذا حبيتوا تروحوا ديروا دورة. يعني سطيف مدينة جد جميلة، on l'a découvert هذا الصيف وما ندمتش اللي رحت لها، مع انه ما فيهش بحر بصح فيه بزاف اشياء نقدروا نعملوها في الصيف. الفيديو تاع اليوم spécial Parc Mall سيتيف خلاص، يعني كملتو. حطيت لكم لقطات، يعني ماشي كل ال parc، ما وريت لكمش المحلات تاع الملابس الى اخره، بصح كبير كبير جدا، يعني فيها بظن اربع طبقات اذا ما غلطنيش الحال. المهم تخلوا لي un petit j'aime، un petit like، خلوا لي تعليقات وتشجعوني. Je vous dis à très vite pour d'autres vidéos. N'oubliez pas de vous abonner، de liker bien sûr، si mon contenu et mon travail vous plaît. نقول لكم الى الملاقات ان شاء الله.